نجيو دابا لمربط الفرس وهو لا كيستيون 8. لا كيستيون 8 كيف قلت قبيله، ربما كاين اللي ما شافش لا فيديو ولا في هاد البلاي ليست، حاول ما امكن يشوفها باش يفهم لو بروبليم. سينو انا غنعاود بسرعه. لانتريكاسيون كونتيك كوانتم انتانجلمنت، التشابك الكمي هو ظاهره كطرى ما بين لي بارتيكول كونتيك، بحيث انهم كيتبادلوا واحد لو سينيال بيناتهم، واحد لانفورماسيون ماشي حتى اسرع من السرعه ديال الضوء، ولكن انستونتاني. شي حوايج اللي حمقين، يعني قبض الكترون حطو في الارض وقبض الكترون ديال اوندغوميد كاع يبعد عليك مثلا بواحد مثلا 200 مليون سنه ضوئيه كاع الا بغيتي، اون فوا تبولاريزي هذا تبولاريزي الاخر في نفس الوقت. متفقين؟ اجيو ديجا في التريتمون ديال ليكزارسيس كامل بغينا نشوفوا واش هادشي بصح ولا لا. راه نشوفوا واش هادشي بصح استنادا للرياضيات بطبيعه الحال. شوف، الشخص اللي ما متيقش هذا واللي كان كيجاحد بشده وحارب 35 عام باش يقول لهم بلي هذا مونك ديال لي زانفورماسيون نتوما راه كتخربقوا، هو اينشتاين. والعجيب ان اينشتاين هو اللي زعما هو اللي ديديا، هو اللي جبد بلي راه ربما يكونوا شي حوايج اللي يمكن لهم يتكومونيكاو بيناتهم سرع من الضوء، وهو اللي سماه سبوكي اكشن ات ديستانس. دونك هنايا ولا التاثير الشبحي عن بعد ما عرفت كي كيسميو مزيان. دونك لا كيسيون بوتي فيت قالك اون ميزور H1 اي اون تروف E2. عبرنا سيدي H1 شنو قلنا H1 يقدر يعطيك دو فالور، يقدر يعطيك E1 ولا E2. دونك هادشي غنحاولوا نديروا له الاسقاط على لو سبين اللي هضرت عليه قبيله. عندك واحد الالكترون عنده يقدر يكون عنده جوج ديال لي سبين، اب ولا داون. دابا عبرتي داك الالكترون ولقيتي عنده مثلا سبين داون، صافي غنمشيو بهاد لانالوجي. دونك عبرتي H1 ولقيتي عنده لينيرجي E2. اسمع السؤال مزيان، شنو هو ليطا من ورا لا ميزور؟ قلنا في لو بوستولا ديال لا ميكانيك كونتيك عندنا واحد لو بوستولا مهم هو لا ريدكسيون ديال الباكي دوند. ملي كيكون عندك ان ايتا سوبربوزي ملي كتعبرو كيتمسخ، كيشد لك ايتا واحد، ما كتبقاش ديك لا سوبربوزيسيون، ولا كتنقص شويه من لي زيتا بوسيبل. مزيان. دابا هنا عبرنا ليطا H1 ولقينا E2. شنو هو ليطا جوست ابخي لا ميزور؟ مزيان، ردوا ليها البال مزيان، سطروا عليها، حنا نجاوبوا عليها، ولكن سمعني مزيان في لا كيسيون. قال لك peut-on alors dire quelle est l'énergie de la particule 2 sans effectuer une mesure de son énergie؟ بمعنى واش نقدر نعرف الانرجي ديال لا دوزيام بارتيكول واخا عبرت الاولى بلا ما نعبرها؟ هنا اللي غيتبدل في ليكزارسيس واللي ما قالوش لينا كاع لانه شويه طالع على النيفو ديالنا، وهو الا بدلت انا هاد H1 يعني الا تحكمت في لا بارتيكول وبدلت ليطا ديالها، واش يتبدل حتى الليطا ديال الاخرى؟ وي، لا كيسيون هي وي، راه كيتبدل. متفقين؟ دونك نحاولوا نتخطاو هاد لا ديرنيير كيسيون ان شاء الله، ونتمنى من سيدي ربي يا ربي نكون توفقت باش نحاول، يعني حاولت ما امكن نبسط اصلا هادو مفاهيم اللي معقدين بزاف، وربما يجيب لكم الله باللي اللي فهم راه غيجيبوا ليهم الله اللي ساهل باللي راه هادشي ساهل. الحمد لله هادشي اللي بغيت، ولكن راه خادوا مني بزاف ديال الوقت باش نبسط بزاف وباش ندير واحد لانتربريتاسيون بحال هكا. دونك عندنا l'état après la mesure est donné par le postulat de la réduction ديال الباكي دوند. بلاص ما نمشي ندير لا بروجيكسيون داك البروجيكتور الى اخره، انا ما غنحمقش راسي، انا غنطير مباشره ليطا. فين هو ليطا ديالي؟ ليطا برودوي تونسوريال هو هذا، فوالا هو هذا ياك، هو هذا ليطا ديالي هاو. دونك هاد ليطا ردوا معايا البال. دابا شنو حسبنا H1 واش غيعطيني H1؟ غيعطيني E2، يعني لانديس 2 يعني جوج خاصها تكون في لانديس واحد، ماشي في زعما في لانديس رقم واحد، زعما في لانديس الاولاني. بمعنى هنا شنو كاين؟ جوج ديال لي زانديس، كاين واحد على اليسار وواحد على اليمين. لانديس اللي على اليسار فيه واحد، ولانديس اللي على اليمين حتى هو فيه واحد. واش تقدر هذه تعطيني لينيرجي E2؟ ما يمكنش طير. هذه شنو تقدر تعطيني؟ لينيرجي E2، ولكن الا حسبت H2 حيت هذه في لانديس كو، انا لا بغيتها في لانديس ان مازال فيه واحد، دونك ما تعطيهاش ليا. دونك لو سول ايتا اللي يقدر يعطيني O2 هو هذا. يعني الا حسبتي لا عبرتي درتي لا ميزور وخرجت لك نعم سيدي O2، غتكون متاكد مليار في المية ان ليطا ديال كامل غيتمسخ، يعني غيتحيدوا هادو كاملين وغيبقى اونيكمون هذا ان فاكتور دو فاز بخي معني ما ندير به، نحيدو لان انا كنورماليزي به، نحيدو وغيبقى ليا ليطا هو في دو 1. وهادشي اللي بغيت نوصل لكم هنايا. دونك اون ديدوير ليطا ديريكتومون vu que la valeur E
2 n'existe que dans l'état phi de 1 حيت كنحسب شنو h1 دونك l'état psi بريم سميناه بسي بريم هو l'état phi de 1 دابا الا عبرت h1 يعني بمعنى الا مشيت عاوتاني ردوا معايا البال مزيان وهادشي راه مهم بزاف دابا عطاوني هاد ليطا وقال لك اسيدي شوف عاود عبر ليا ب h1 نوبه اخرى شنو غادي تلقى غادي تلقى سيدي الا ابليكيتي ليكواسيون فالور بروب غتلقى e2 لا فالور e2 دونك غادي تكون لا بروبابيليتي ديالها شحال هنا شنو هو هاد الكويفيسيون هنا واحد لا نورم ديال واحد هي واحد دونك غادي تكون لا بروبابيليتي هي واحد بمعنى الا عبرتي ليطا ديالك هاد ليطا الفوقاني هذا وخرجت لك e2 وعاودتي عبرتيه غادي تخرج لك لا فالور e2 افيك سيرتيتود مليار الالف المية غتكون متاكد ان لا فالور e2 هي اللي غتبقى تخرج ولكن شنو كنعبرو h1 يعني كنابليكي h1 مزيان دابا لا ميم شوز الا عبرت h2 غتخرج لي لا فالور e1 علاش حيت الا ابليكيت h2 هنا غادي يقيس ليا غير هاد الواحد ما يقيس ليا جوج بويسكو هذا هو الكولون وهاد الجوج هو الان مزيان دونك شنو غادي نقول puisque l'état n'est pas un produit tensoriel les résultats de mesure sont indécernables un tel état كنسميو ان état intriqué بمعنى état intriqué يعني اون فوا كتميزوري وحده اوتوماتيكمون بلا ما دير لا ميزور كتكون عارف الاخرى شنو كتساوي الا بدلتي هذه اوتوماتيكمون حنا كنقولوها اوتوماتيكمون انستونطانيمون ما كاينش حس الوقت هنا كاع انستونطانيمون ماشي كامل راه انديبوندون دو طون يعني انستونطانيمون ليطا كتبدلو هنا كيتبدل ليه يعني لا ميم مانيير ليطا عاوتاني كتبدلو ليه كيتبدل عاوتاني هنايا متفقين دونك هذه هي لانتريكاسيون كونتيك نعطيكم غير شويه ديال ليستوريك هو انا اينشتاين عطى واحد لانتربريتاسيون على هادشي اللي هو واقيلا البارادوكس اوبير الا قلبتو على بارادوكس اوبير في جوجل غتلقاو اوبير يعني اينشتاين بودولسكي روزن شنو قال لهم اينشتاين قال لهم ودي شوف دوك لي دو الكترون ولا لي دو فوتون اللي كيخرجوا من الاتوم راه دايرين بحال لي غون بحال ليغات بحال شديتي الليغه اليمنيه والليغه اليسريه ديال يدك ياك وحطيتي الليغه اليمنيه في صندوق والليغه اليسريه في صندوق الا درت لا ميزور يعني حليت الصندوق ولقيت اليد ولا الغون لقيتو يمني بلا ما نعبر الاخر اوتوماتيكمون راه الاخر يكون يسار هذا هو الاعتقاد السائد ديال اينشتاين ولكن بور قال لهم العكس قال لهم ردوا البال ما تنساش واحد القضيه راه لا ميزور كتبدل لك ليطا بمعنى اينشتاين شنو نسى باللي لي غون اللي حط هو في ليكزامبل ديالو راه ماشي يمنيه ويسريه كل وحده في صندوق لا راه كل ليغا يمنيه ويسريه في نفس الوقت شكون اللي كيتحكم فيها كتحكم فيها انت انا عارف هادشي كيحمق شكون اللي كيتحكم في ديك الليغا كتحكم فيها انت في الوقيته اللي كدير لا ميزور انت اللي كتامبوزي عليها واش تاخذ اليمين ولا اليسار داكشي اللي قلنا جوست ابخي لا ميزور علاش قلنا البوستولا ديال لا ريدكسيون دان باكي دوند حيت اون فوا كتعبر كتبدل انت ليطا ديال السيستم ديالك مزيان جا شي واحد هادشي كان كامل ايبوديز وبور كان تيدابز على ان هاد القضيه راه هي اللي كاينه يعني ما كاينش الحس المنطقي في هادشي كامل حتى جا واحد سميتو جون بيل ودار واحد التجربه اللي بسيطه بين فيها بصح بلي ما عندكش الحق تعرف ما يمكنش مستحيل تعرف وبلي اينشتاين راه كان غلط وبلي نيلز بور لانتربريتاسيون ديالو هي اللي كانت صحيحه دونك وصلنا للنهايه ديال الفيديو والنهايه ديال البلاي ليست والنهايه ديال هذا الكونترول اللي اسي سامبل حاولت عاوتاني دائما نبقى نجيب لي بروجيكسيون سيونتيفيك باش هكذا تفهموا مزيان هاد لي كونسيبت فيزيك ديال لا ميكانيك كونتيك سورتو سي اون ميكانيك اللي زوينه بزاف خساره كي قلت خساره كاينين دي بروف اللي قلالين بصراحه هما اللي كيعرفوا يشرحوا هادشي بزاف واخا الاغلبيه ديال البروف اللي تعمقتوا معاهم راه غايتسمعوا منهم هادشي ولكن ما كيقولوش كيغلب الطابع البيداغوجي شويه بعض المرات على لي كونسيبت فيزيك هادشي تيقول لك ودي شوف انت في ليسونس قرا جاوب التمارين كونترول ما بغيناكش تفكر لنا حتى الماستر ولا في الدكتوراه دابا ما عندك ما دير وهذا اكبر خطا تيرتكب دونك كنتمنى انني نكون وصلت الفكره اللي كنت باغي نوصلها كنتمنى دو ميم انني نكون فدتكم اللي فهم علاش لا ما يفهمش اللي معاه وينشر هذا الفيديو ما تنساوش تابوناو في لاشين بالنسبه للناس اللي اول مره كتشوف ما تنساوش ديروا لايك بارطاجيو هادشي كامل مع صحابكم واللي يقدر انه يتيليشارجي ويبارطاجي على لا فيديو ما غتكونش فيه لا طاي كبيره انني تعمدت نديرها في الفيديو في بيسي على وديت هاد القضيه دونك شكرا بزاف على الدعم ديالكم دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله.